أهلا بكم أعزائي الطلبة الصف الثالث الإعدادي، وتكملة لدروس التاريخ للصف الثالث الإعدادي. هنبدأ أول درس تاريخ النهاردة، بداية الترم الثاني إن شاء الله، اللي هو ثورة 23 يوليو 1952 والصراع العربي الإسرائيلي. ثورة 23 يوليو 1952 كان لها أهمية كبيرة. من أهميتها إنها كانت مكملة لنضال طويل وممتد للشعب المصري الذي صار ضد الفساد والاحتلال وسوء الحكم منذ الثورة العربية حتى ثورة 1919. ده كان للثورة أهمية، بأول عنصر باخده النهاردة في ثورة 23 اللي هو أهمية ثورة 23 يوليو. طيب، هل هناك عوامل أدت لقيام هذه الثورة؟ هل هناك أسباب أدت لقيام ثورة 23 يوليو 52 بما تفسر قيام ثورة 23 يوليو 1952؟ طبعا هناك عدة أسباب مهمة جدا جدا أدت إلى قيام هذه الثورة. أولا، هو استمرار الاحتلال البريطاني وتدخله في شؤون مصر الداخلية. عارفين الاحتلال البريطاني خدنا جزء منه في الترم الأولاني، إنه بدأ بعد معركة التل الكبير في سبتمبر 1882. من هذه اللحظة وحتى عام 1952 كان الاحتلال البريطاني لمصر. طيب، يبقى أول سبب لقيام الثورة إيه؟ هو إن تتخلص الثورة من الاحتلال البريطاني، بدليل إن معاهدة 36، وده كان آخر جزئية خدناها في الترم الأولاني، أثبتت أن الاحتلال الإنجليزي ما زال مستمرا، وأنها لم تحقق الاستقلال الحقيقي لمصر، خاصة لما بدأت القوات البريطانية تحاصر قصر عابدين وتجبر الملك فاروق على انها تعين مصطفى النحاس رئيسا للحكومة. بأول سبب لقيام الثورة اللي هو استمرار الاحتلال البريطاني وتدخله في شؤون مصر. السبب التالي لقيام الثورة هزيمة الجيش المصري في حرب فلسطين 1948. طب ما هي علاقة هزيمة الجيش المصري في حرب فلسطين 48 بقيام الثورة؟ طبعا ده كان بعض المعلومات اللي ممكن ما تكونش سمعتوها قبل كده، ان جمال عبد الناصر قال ان فلسطين لن تتحرر الا بتحرير القاهرة، وان ميدان الجهاد الحقيقي في مصر هو في مصر. عشان فلسطين تتحرر لازم مصر برضو تتحرر من الاحتلال الانجليزي. طيب، يبقى السبب الثاني لقيام الثورة هو ايه؟ هزيمة الجيش المصري في حرب فلسطين. وما ننساش ان مصر من اكتر الجيوش العربية اللي هي ساهمت في حرب فلسطين، ومن اول الدول التي جمعت وشكلت كتائب ضد الاسرائيليين في حرب فلسطين. طيب، لما يجي هنا يسألني سؤال يقول لي بما تفسر اسباب هزيمة الجيوش العربية في حرب فلسطين، يعني اوصل من هنا ان العرب انهزموا في حرب فلسطين سنة 1948؟ طيب، ايوه نعم. طب ليه؟ بسبب ان العرب ما كانوش مستعدين عسكريا للحرب دي. اتنين، ان الولايات المتحدة الامريكية وبريطانيا كانت تساعد اسرائيل بشكل كبير جدا. يبقى السبب الثاني لقيام الثورة هي هزيمة الجيش المصري في حرب فلسطين. هل هناك اسباب اخرى ادت الى قيام الثورة؟ رقم 3، فساد النظام الملكي. نظام الملك فاروق كان نظام فاسد، كان بيقوم على الاستبداد بالحكم، وأدت إلى أن سمعة مصر أصبحت سمعة منحدرة جدا جدا. وبسبب نزوات الملك فاروق والرشاوي التي كان يتلقاها في أن يعين ويقيل بعض الوزارات، أدت إلى فساد النظام الملكي. وكان الملك فاروق بيستغل النفوذ والثراء في تنفيذ أغراضه. وما ننساش إن عمل صفقة في عهده، صفقة الأسلحة الفاسدة، اللي كانت سبب مهم جدا في هزيمة العرب في حرب فلسطين. كل هذه الأسباب ده دليل على أن النظام الملكي اللي هو نظام الملك فاروق كان نظام فاسد، وكان بتستغل حاشية الملك إنها تتلقى كل الرشاوي وتستغل نفوذها في تحقيق أغراضها ومصالحها. هل هناك أسباب أخرى أدت إلى قيام الثورة؟ نعم، هناك أسباب أخرى. رقم 4، هقدر أقول عدم وجود حياة ديمقراطية سليمة. طبعا لأن كان في عهد الملك فاروق
مجموعة من الأحزاب السياسية اللي كان كل منهم بيتصارع على الحكم، وده بسبب ان ميل كل منهم الى الملك، والميل الاخر لاحتلال بريطانيا او احتلال بريطاني لمصر، وان كانت هدف الاحزاب انها ما تخدمش مصر بل انها تخدم مصالحها الشخصية. عشان كده بقول ان مفيش حياة ديمقراطية سليمة في هذا الوقت. هل هناك اسباب اخرى ادت لقيام الثورة؟ نعم، هي تدهور الحياة الاقتصادية. هل تدهور الحياة الاقتصادية في مصر سبب من أسباب قيام الثورة؟ طبعا، لأن مصر كانت ميدان للحرب العالمية الثانية، وده كان من ضمن نتائج معاهدة 36. وأصبحت مصر بتستغل كل مواردها من قبل بريطانيا، يعني بريطانيا بتستغل كل مواردها في صالحها، مما أدى إلى إيه؟ مما أدى إلى أن الاقتصاد المصري كان مرهق ومتدهور جدا، وخلى الشعب المصري في معاناة شديدة جدا. يعني تدهور الحالة الاقتصادية كان سبب في ان الضباط الاحرار يقوموا بثورة زي ثورة 23 يوليو. السبب السادس والاخير في قيام الثورة اللي هي سوء الاحوال الاجتماعية. يعني ايه سوء الاحوال الاجتماعية؟ إيه؟ لما يجي كده يقول لي دلل تدهور الاحوال الاجتماعية ادت الى قيام الثورة، ممكن اقول ايه؟ بسبب ايه؟ بسبب انتشار الفقر والجهل والمرض، وظهر كل هذه الصفات السيئة في المأكل والمشرب والملبس والمسكن بالنسبة للمصريين. وكان مفيش سياسات واضحة للإصلاح الاجتماعي، وكان في صراع بين الأحزاب على الحكم، وكان تسود طبقة في ذلك الوقت اسمها طبقة الإقطاع التي تسيطر على الأراضي الزراعية. يعني الإقطاع دول هم فئة قليلة في المجتمع. الفئة القليلة دي مالها؟ بتعمل على انها بتسيطر على الاراضي الزراعية وبتحرم الكثير من الفلاحين في امتلاك هذه الاراضي. عشان كده نقول كده ان في مجتمع اسمه مجتمع النصف في المئة. نص في المية يعني ايه يا استاذ؟ يعني النص في المية هم اللي بيمتلكوا الاراضي الزراعية الكتيرة جدا، وبيحرموا الشعب المصري منها ومن الفلاحين. عشان كده اقدر اقول ان في المجتمع المصري كله كان عبارة عن جماعة تسيطر على الارض، والجماعة الاخرى اللي هي فلاحين محرومين من خير بلادهم. مش كده نقدر كده نقول ان سوء الاحوال الاجتماعية والاقتصادية وتدهور الحياة الديمقراطية السليمة والنظام الملكي الفاسد وهزيمة الجيش المصري في حرب فلسطين واستمرار الاحتلال البريطاني لمصر، كل هذه الأسباب أدت إلى قيام ثورة 23 يوليو 1952. طيب، إيه اللي حصل؟ كيف قامت الثورة؟ أولا بدأ ينظم الضباط الأحرار بقيادة جمال عبد الناصر مجموعة من الضباط الذين قرروا قيام ثورة على هذا الفساد وعلى هذا الاستعمار، وأن يقوموا بتحقيق أغراضهم وهي القضاء على الاستعمار وأعوانه. لذلك قرروا في صباح يوم 23 يوليو 1952 أنهم يسيطروا على المراكز المهمة جدا في القاهرة والإسكندرية. يعني المراكز المهمة؟ يعني المصالح الحكومية وأماكن وقادة الجيش والدواوين والأماكن اللي هي مسؤولة عن قيادة الدولة وسياستها، وأنهم سيطروا عليها واعتقلوا كبار الضباط والمسؤولين القدماء أو القدامى في الجيش اللي هم كانوا مسؤولين في الأول قبليهم. طيب، يبقى أول شيء حصل إن في صباح 23 يوليو اتحركوا الساعة 7:30. بدأ يعلن مين؟ بدأ يعلن الضابط محمد أنور السادات في الإذاعة البيان الأول للثورة باسم مين؟ باسم اللواء محمد نجيب. وخلي بالنا يا شباب بأن الذي أقام بإذاعة البيان هو محمد أنور السادات باسم مين؟ باسم اللواء محمد نجيب. طيب، عشان كده نقول ان محمد نجيب اصبح هو قائد بالنسبه للجيش المصري، قائد جميع القطاعات في الجيش المصري. وان هو بعد البيان دوت خرج محمد نجيب في سياره مكشوفه يتجول في شوارع القاهره، وجميع الشعب المصري كان يحتفل معه وفي فرحه غامره. لذلك اصبح محمد نجيب هو رئيس مصر بعد عزل الملك فاروق في 14 نوفمبر 1954. ثم تولى من بعد محمد نجيب جمال عبد الناصر أحد قادة الضباط الأحرار ورئيس مصر بعد
اللواء محمد نجيب. طب الثورة طلبت بإيه من الملك فاروق اللي كان بيحكم قبل كده؟ طلبت منه إنه يتنازل عن العرش لابنه أحمد فؤاد الثاني. لابنه مين؟ أحمد فؤاد الثاني. وده كان صغير جدا في السن، وكانت والدته هي الوصية عليه. لكن سرعان ما خرج أحمد فؤاد هو ووالدته من مصر بعد الملك فاروق مباشرة. طلبت ضباط الأحرار إيه من الملك فاروق؟ طلبوا بأن هو يتنازع عن الحكم، وأن هو يغادر البلاد قبل الساعة 6 مساء يوم 26 يوليو 1952. طب مش معنى يا أستاذ الساعة 6؟ معلومة برضو مش علينا بس نفهمها، اللي هي حتى يراه الكل أنه خرج تماما من البلاد وفي مطلع النهار قبل دخول الليل. طيب هل وافق الملك فاروق؟ ما موقف الملك فاروق من مطالب الثورة؟ وافق طبعا الملك فاروق، لانه طب لما يجي هنا يقول لي هو وافق ليه؟ ليه الملك فاروق وافق على مطالب الثورة؟ لانه ادرك ان الجيش والشعب يكرهان حكمه، كما ان انجلترا قد تخلت عنه. ان الجيش والشعب بيكرهوا حكمه، وان انجلترا قد تخلت عنه تماما. هل الثورة لها اهداف؟ طبعا. اولا تقضي على ايه؟ تقضي على 3 حاجات: الاستعمار واعوانه، تقضي على الاقطاع، تقضي على الاحتكار وسيطرة رأس المال. طب انها تقيم ايه؟ تقيم جيش وطني، عدالة اجتماعية، حياة ديمقراطية سليمة اللي اتحرم منها الشعب المصري. وممكن نقول كده يا شباب ان ثورة 23 يوليو هي ثورة بيضاء، اي خالية من الدماء، وانها لم تنحاز لا للغرب او للشرق، بل كان كل أهدافها أنها تخدم مصالح المجتمع المصري. ده الجزء الأول من ثورة 23 يوليو. نلتقي في جزء تاني مع شرح لأهم الدروس لصف الثالث إعدادي. إلى اللقاء.